دونك غادي نبداو ان شاء الله هاد الاخر ديالنا ديال لي شارج دو بيرسونيل. لي شارج دو بيرسونيل بالنسبه لهاد لي شارج دو بيرسونيل، واخا شكون هما لي شارج دو بيرسونيل؟ لي شارج بيرسونيل constituent généralement un élément important et significatif des charges d'exploitation de l'entreprise. يعني هو هاد لي شارج بيرسونيل كيقدموا لينا يعني اون جينيرال هما هادوك كيكونوا يعني على العموم لي شارج ديكسبلواتاسيون. شنو معنيتها؟ هي لونتربريز دائما ما كيكونوا عندها هاد لي شارج بيرسونيل. هاد الكومبونون دان بار لي ريمونيراسيون بيرسونيل. هاد لي شارج بيرسونيل فيهم واحد لابار ديال لي ريمونيراسيون، يعني الخلصه لي سالير، هذيك الخلصه اللي كتوصل اللي كيشدوها الخدامه ديالنا، واحد لابار سوسيال ديال لي سالير، واحد لابار سوسيال. يعني كيفاش واحد لابار سوسيال ديال يعني في هاد لابار سوسيال بحد ذاتها فيها واحد لابار سالاريال وواحد لابار باترونال. يعني في هاد كما قلنا هاد لي شارج بيرسونيل فيهم واحد لا ريمونيراسيون، يعني واحد السالير، وفيهم دي شارج سوسيال، وفيهم كاين هاد لي شارج سوسيال فين كنديوهم؟ كنفيرسيوهم لي زورغانيزم سوسيال، لا سي ان اس اس، لي سي ان ار، لامون، يعني كنفيرسيو. دونك هذا غير واحد التقديم. غادي نجيو اول حاجه شنو درت هنايا؟ حطيت هنا واحد لا ميزون سيتياسيون غادي نخدموا عليها هاد لي باي كاملين على هاد الجوج، هاد البيلتان دو بي ديال مسيو بن حدو، بلال بن حدو، وهاد الكوتيزاسيون سوسيال باترونال، يعني هاد الجوج. دونك قالوا لنا هنايا لونتربريز امريكان بريزونت لي دوني ريلاتيف او بيلتان دو باي دو مسيو بلال بن حدو اي دي كوتيزاسيون سوسيال باترونال او كور دو موا ماي 2021. هنايا هاد لونتربريز امريكان عطات لينا واحد جوج ديال لي دوكيمون. بروميير دوكيمون ديال واحد البيلتان دو بي ديال سي بلال، والدوكيمون الزوج ديال واحد الكوتيزاسيون سوسيال باترونال. دونك غنجيو نعرفوا هادشي بالديتاي، يعني ما عندكم مناش تخافوا ان شاء الله الاصدقاء. راكم تسمعوني بعدا ياك؟ وي كنسمعوك مزيان. Ça marche. Merci عز الدين. دو ريان. دونك مزيان. هنايا غادي نجيو واخا غندير واحد القضيه، نشوف شكون صيفط لا دوموند. واخا مرحبا. غندير واحد القضيه بحال قبيله الاصدقاء باش نخدم معاكم الاخر، لانه كيعجبني نفرق ليكم على جوج، كنخدم هكاك، فهمتوا؟ باش ما نبقاوش يعني نطلعوا الاخر الميزون سيتياسيون، نو نحطوا لا ميزون سيتياسيون في جهه وحده وحنايا نخدموا في شغالنا في داك الشيء الاخر. صايا الاصدقاء. دونك سا مارش. هادي لا ميزون سيتياسيون ديالنا، وهذا الكور ديالنا. مزيان. دونك الاصدقاء شنو عندنا؟ شوفوا باش تعرفوا بعدا نعرفوا فين حنا غاديين. بالنسبه لي شارج بيرسونيل عندنا 4 ديال الحوايج. اولا خاصنا نعرفوا كيفاش غادي نكونطابيليزيو لي زافونس، غنعرفوا شنو هما لي زافونس، وكيفاش غادي نكونطابيليزيو لي بيلتان دو باي، يعني هذيك البيلتان دو باي يعني في الاخر فاش غادي هادي كيفاش غادي نكونطابيليزيو هاد العجب هذا. وثالث حاجه هي كيفاش غادي نكونطابيليزيو لي شارج باترونال، هاد الطويبل هذا. ورابع حاجه كيفاش غادي نكونطابيليزيو لي بايمون دو سالير، لي بايمون دو سالير
يعني ملي غادي نخلصوا راه هنايا راه ما خلصنا والو، راه مسيو بالحدو ما تشد والو هنايا باش تعرفوا راه هادي. المهم نفهمكم. زيدو خامس حاجه كيفاش غادي نكونطابيليزيو لو بايمون ديال لي شارج على السالير. شنو هما لي شارج على السالير؟ هما هادو: لا سينيسيس، لامون، سي ام ار، ليير، لافونس. لا، لافونس بوحدو، ولوبوزيسيون. لافونس ماشي شارج. لافونس ماشي شارج، لافونس راه سيركيلاسيون. دونك لا سينيسيس، لامون، سي ام ار، وليير، ولوبوزيسيون. وهاد الثلاثه تا هما صايي. المهم الاصدقاء، اول حاجه غنبداو بها غادي نقول لكم شنو الفرق بين la part salariale ou la part patronale. هاد la part salariale و هاد la part patronale. كما راكم تعرفوا الأصدقاء، دائما الشركة ولا المقاولة ملي كتخلص لي سالاري ديالها ولا في الاخر ديال الشهر كتعطي واحد لاصوم لا سينيسيس، واحد لاصوم السي ام ار، واحد لاصوم لامون. ياك هادشي كتعرفوه كاملين. ولكن في هاد لاصوم اللي كتعطي لا سينيسيس راه فيها جوج ديال لي بار، راه مقسمه على جوج. فيها واحد البورسونتاج كيخلصها لو سالير، يعني ها هي غادي نحيدوها من هاد 10000 درهم ديال السي بن حدو، وواحد لاصوم ديال 1300 مثلا غادي تخلصها الباترونال، جات من الباترون، غادي يخلصها الباترون ديال الشركه، يعني على الظهر ديال هذيك الشركه، ماشي مسيو بلال. مسيو بلال راه قطعنا له 270 درهم واحد البورسونتاج، ولكن واحد البورسونتاج وحده اخرى اللي هي الكبيره، واحد 1300 درهم غادي يخلصها مول الاخر، مول الشركه. حنا نضحكوا هنا ولا؟ دونك هذا هو الفرق بين هاد الجوج. صايي دابا غادي نجي نقول لكم في لابار باترونال. لابار باترونال كيكونوا عندنا ثلاثه د الحوايج عقلوا عليهم، اللي هما لي زورغانيزم سوسيو: لا سينيسيس، سي ام ار، او لامون. سي ام ار هنا، سينيسيس، سي ام ار، سينيسيس، لامون اي سي ام ار. هاد لي زورغانيزم سوسيو، لي زورغانيزم سوسيو الاصدقاء، راه هما اللي كتخلص منهم واحد لابار لونتربريز، الباترون. ماشي غادي يجي يخلص عليك ليير ولا لوبوزيسيون، نو، هو كيخلص غير لي زورغانيزم سوسيو، هادشي اللي كيفرض عليه القانون. وحنايا لي زورغانيزم سوسيو كاين بزاف، كاين حتى واحد لاكيس ديال الغوطريت اللي هي سوبليمونتير، كاين بزاف. ولكن حنا يعني اللي كيهمنا اللي هما اوبليغاتوار هاد التروا هادو: لا سينيسيس ولامون و سي ام ار. صافي الاصدقاء مفهوم؟ هاد لا سينيسيس هي لا كيس ناسيونال دو لا سيكوريتي سوسيال، لامو هي لاسيغونس مالادي اوبليغاتوار، و لا سي ام ار جو بونس لا كيس انتر بروفيسيونيل مالادي دو روتريت. جو سي با، اللي يعرفها يقولها، ما عقلتش على سميتها بالضبط. المهم لا La كيس caisse interprofessionnelle marocain de دو retraite. روتريت، برافو، لا كيس انتر بروفيسيونيل ماروكان دو روتريت. دونك هادشي اللي كاين. دونك غادي نجيو باش ما نطولوش عليكم. باقي 60 وي هاد لا سي ان اس اس، هاد لامو، شكون اللي كيخلصهم يعني لونتربريز، ولا كيقطعوهم من الصالير ديال راه قلت السالاري؟ جوج بجوج. واحد البورسونتاج جوج. كتقطع واحد البورسونتاج اللي هي صغيره من عند السي الخدام، وواحد البورسونتاج اللي هي الكبيره من عند السي الباترون. صافي. صافي راه هادشي علاش عندنا راه هادشي علاش هنا ركزت، راه بديت بها باش ما نطيحوش في الغلط. عندنا دو بار، عندنا لا بار سالاريال ولا بار باترونال. ايوا. صح، لا بار سالاريال هي هادي كتكون في بيلتان دو باي، هي لا سينيسيس لامو سي ام ار، هي هاد 270 190 380، ها هي لا بار سالاريال. سالاريال هي سالاري جات من الخدام، باترونال جات من الباترون، لو باترون ولا الباترون.
صاي مزيان. اي دوزو نمشيو اول حاجه باش نغيار. شوفوا الا شديتو معايا هاد لي زيكريتور راه هادشي علاش انا شنو درت اون فوا كونطابيليزاسيون ابليكاسيون كونطابيليزاسيون ابليكاسيون من لي زابليكاسيون تفهموا ما كاين لا يعني منين جات لافونس. شنو هو لافونس؟ هو التسبيق. L'entreprise, le 10 mai, l'entreprise américaine a fait un avance sur salaire en espèces. Pièce de caisse numéro 99 à M. Ben Haddou. Passez la journée américaine le versement de l'avance. Ça y est, نديرو l'avance فوقاش في 10 شهر 3. شنو درنا؟ خلصنا واحد l'avance en espèces. السي بن حدو ما عنده باش يكمل الشهر حتى تجيه الخلصه ديالو. جا عندي قال لي ودي الا جات على خاطرك ما تقدر تافونسي لي الله يجازيك بخير. العواشر هادو راه رمضان راه جاي وهادي. قلت له ما كاين حتى شي مشكل كاين حتى شي مشكل. اصلا انا غاديين في الاخر ديال الشهر غنقتطعها له من الخلصه. هي هو نورمالمون 10000 درهم كيتسال. هو لا سالي بغيت جلوبال. ولكن اشوف شحال تخلص مسكين في الاخر ديال الشهر غير 4300. علاش؟ هو كان عنده واحد لافونس كان عنده واحد لوبوزيسيون لي سي ام ال. وشوفوا شحال شتو يعني هنايا هو كلشي كيخلصوا من جيبو راه جابها ولا ما جابهاش. دونك غادي نشدو هاد قال لنا اونغوجيستري هاد لافونس هذا الجورنال ديال بركان. صاي شنو غادي نجيو نديرو؟ الكونت ديال لافونس. شدو معايا لي كونت مزيان. لافونس واش كريونس ولا ديت؟ قولوا لي. افونس شنو هي؟ لافونس هي خيون. اي لافون. برافو عليكم. لافونس هي انا كنتسال الخدام. شنو معنيت كنتسال؟ هي لاكتيف هي كريونس كلاس 3 بيان سور. شحال هي؟ 34 31. هي avance et à compte au personnel. avance et à compte au personnel. مزيان صافي هادشي اللي كاين. وباش خلصنا هاد لافونس هذا اون اسبيس. لاكي. شحال هنا لافونس مسيو بلال جو سي با. avance sur salaire. avance à monsieur Bilal. avance sur salaire à monsieur Ben Haddou. شنو عندي البيس دو كيس النيميرو شحال؟ نيميرو 89 جو بونس. صاي هادشي اللي كاين. شحال المونطو؟ غنرجع. راه هادشي علاش خليت هاد لابار ديال البولتان لانه راه كلشي راه شوفوا راه ما كاين والو هنا قالوا لنا خلصوا النسبيس الرزق على الله. منين غادي نجيبوا لي مونطو؟ من البولتان دو باي. ها هي لافونس 2000 لانه ديجا قالوا لنا او كور دو موا ماي وهنايا عندنا ماي شهر 3. دونك 2000 درهم. سا مارش. لا كيس بيان سور 51 61. سالينا هذه هي لا كونطابيليزاسيون دي زافونس. كاين شي سؤال؟ ندوزو كونطابيليزاسيون. واش كاين شي سؤال الاصدقاء؟ كاين شي سؤال؟ راه اللي كيدوي في الشات راه ما كنشوفوش. الا كاين شي حاجه حلوا الميكرو. كلير. المهم راه كنعاود نقولها الا كاينه شي حاجه حلوا الميكرو. دونك غادي نجيو لا كونطابيليزاسيون دي بولتان دو بي. كيفاش غادي نكونطابيليزيو هادي كيفاش غادي نكونطابيليزيوها؟ شوفوا غنقول لكم واحد الحاجه. عندكم بلان كونطابل؟ الا عندكم بلان. الا شوفوا اللي ما عندوش بلان كونطابل راه غير كيضيع انا الوقت. الا جيتو تفرجوا ما تستافدوا والو. ولكن الا هزيتو هذاك البلان في يديكم راه تشدوا شي حاجه. تسمعوني؟ كاين. مزيان. هنايا سيرو لاباج 20.
وي عندنا تماك لي شارج دو بيرسونيل ياك. شي واحد يقول لي البوست. 617. عندنا فيها جوج ديال لي كونت الاوائل، عندنا فيها 1 و 4، 1 ريمونيراسيون بيرسونيل و 4 شارج سوسيال. صايي وي هذيك ريمونيراسيون بيرسونيل 6171 كنديروها لابار سالاريال، وهذيك 6174 كنديروها لابار باترونال. هذه ما حيدهاش الطبيب، عقلوا عليها بحال هكا. 6171 لا ريمونيراسيون بيرسونيل، ريمونيراسيون هي عطيتها لكم في الديبار، هي في الديبار. هاد فيهم جوج في هاد لي شارج بيرسونيل. شنو قال؟ constitue généralement l'élément important signal de charge d'entreprise, ils comprennent d'une part les rémunérations، واحد لابار فيه les rémunérations personnelles، يعني شحال 6171 هي لي سالير، et d'autre part les charges sociales شحال 6174. ça marche. مزيان الأصدقاء؟ وي مزيان. مزيان نكملوا. الله يجازيكم بخير. راه شوفوا اللي ما فهمش شي حاجه يقولها في الاول، راه الا تافت انايا البي ام دي سالير عاد تولي لي لافونس، راه في شكل كاع انا يوضر ليه كاع ما نلقى ما نقول لك غنتلف. الله يجازيكم بخير. اللي ما فهمش شي حاجه يوقفني، راه اصلا ما كاين حتى شي مشكل. دونك هنايا قلت لكم 6174 الاخر. شنو بغيت نقصد من هذا الشيء؟ اون فوا كتهضروا على البيلتان دو بي كنهضروا على 6171، نهضروا على الكوتيزاسيون سوسيال باترونال كنهضروا على 6174. صافي هذا الشيء اللي كاين في هذا الفيلم كامل. حيو علينا هذا الشيء هذا. ندوزو شنو غادي نديرو هنايا الاصدقاء، وتابعوا معايا مزيان. هنايا سي بلال استلم هاد البيلتان دو باي في الموا د ماي. فوقاش في نظركم الموا د ماي؟ في 31 بيان سور، 31 الاخر ديال الشهر استلم البيلتان دو باي ديالو باللي دخلت له الخلصه ولا سي با، يعني دخلت له الخلصه ديالو دخلت له. دونك هنايا يعني هو استلم هاد البيلتان سي با هو واش دخلت له ولا ما دخلتلوش الله اعلم، غادي يشوف مع لا بونك، ولكن البيلتان راه استلمها في 31 في الاخر ديال الشهر. هنايا شنو كاين اللي كتشوفوه هنايا؟ غادي تكونطابيليزا بالكونت ديالو، كلشي هادشي غادي تكونطابيليزا كلها والكونت اللي عنده. ولكن ساهل لانه كاين واحد البلاصه تما كنوريها لكم فيها هادشي كامل، تشدوه بالترتيب وتبقاو تعمروا. هادشي اللي غنديرو دابا نيت. اول حاجه غادي نديروها هي نديرو هاد الكونت اللي قلت لكم 6171 اللي هي rémunération du personnel. rémunération je sais pas كيفين هي rémunération du personnel. صافي غادي نحطها في الديبي. شحال غادي نحط في الريمونيراسيون؟ كنحط فيها سالير بغيت جلوبال، كنحط فيها سالير بغيت جلوبال. ساهي الاصدقاء، فهاد لا ريمونيراسيون كنحط فيها 10000 درهم اللي هو السالير نيت جلوبال. مزيان راني حطيتها. من بعد شنو هذاك الشيء اللي بقى كامل هادو؟ شنو قولوا لي؟ لا سينيسيس شنو هي لا سينيسيس؟ واش اقتطاع ولا ماشي اقتطاع؟ اقتطاع لامو اقتطاع سي ام ار تا هو كنقتطعوه من الاخر ليير لافونس لوبوزيسيون. هادشي كامل كنقصوه من هاد 10000. غنجي معكم للكالكول، غنجي هانتوما 10000 ناقص 270 20 ناقص 190 40
ناقص 380 24 ناقص 320 16 ناقص 2000 4500 اللي هي 4339 درهم. شتو هادشي كامل كنقصوه من لو سالير بغيت جلوبال، هادشي كامل كيتنقص. يعني شنو معنيت في الكونطابيليتي كيتنقص؟ المعنيه ديال في الكونطابيليتي كيتنقص هو خاصو يتكريديتا، هادشي كامل خاصو يتكريديتا. نبدا صافي مفهوم. هادشي كامل اللي مكتوب هنايا هاد 1 2 3 4 5 6 ديال لي كونط خاصهم يتكريديتاو. ما اشوفوا انا عطيت هنايا في هاد ليكزومبل عطيت لي كاع لي كا الممكنين. راه يقدر ما تلقاش لامون، يقدر ما تلقاش لافونس، ماشي يعني انا كل شهر كيجي عندي بلال كيقول لي افونسي ليا، ما يمكنش. يقدر تلقاش يقدر ما تلقاش ما تلقاش الاخر، ما تلقاش سي ام ار ولكن لا سينيسيس وليير هادو راه اوبليغاتوار. لا سينيسيس راه دار لا سينيسيس هي راه ضروري، لانه انا كنخدم عند لونتربريز في حاله كنخدم عند البيبليك. كاين الكنوبس البيبليك عندهم الكنوبس هي لا كيس ناسيونال دي زورغانيزم بروفيسيونيل ولا بروفيسيونيل سوسيال جو سي با السميه ديالها بالضبط. دونك في البريفي حنا كيهمونا لي زونتربريز اللي هما بريفي لا سي ان اس اس او ليير. هاد سي ام ار راه غير تكميلي، هاد لامو راه كاين اللي كاع ما كيديرو، و لافونس ماشي ضروري، لي زوبوزيسيون راه على حساب لو سالاري. صاي المهم غادي نجيو غادي نديرو هادشي بالاخر. صافي عرفتو باش غادي نبدا الاصدقاء؟ غادي نبدا بهادي هادي نرجعو لهاديك القضيه ديال لانيلاسيون عاوتاني. هادي ملي عطيناها للسي بلال درناها في الديبي لحقاش كنتسالولو 2000 درهم. ايوا دابا الاصدقاء غنرجعوها في الكريدي. علاش؟ صافي راه السي بلال راه قطعناها له من الاخر من الخلصه. صاي لافونس اي اكونت. خير فين داك لافونس؟ وي داك لافونس يعني كنديروها يعني قبل ما توصل بعدا البيلتان ديال برافو راه سميتها افونس تسبيق. راه شوف البيلتا في 31 وانا في 10 جا عندي بلال. اي يعني منين كنديروا البيلتان صافي يعني بحال كنإليمينيو داك لافونس اللي عطيناها في ماشي الاول بحال كتإليمينيها، كتانيوليها بهذا المصطلح. كتانيولها راه صافي اي راه اي اي قطعتها له صاي. داكور واخ. لو كان ما قطعتهاش حاجه اخرى، ولكن انا يا صديقي راه قطعتها. ما يمكنش ما نقطعهاش، ما يمكنش. راه فلوسي هادو. واش لونطوبريز تخلي لك فلوسها عند عباد الله؟ لونطوبريز كتبغي منين تجيب فلوسها ماشي. دونك هادي اني رجعتها صاي مشات. يعني هادي الاولى هادي ما فيهاش المشكل ياك الاصدقاء، هادي ما فيهاش المشكل نورمال، ما فيها حتى شي مشكل ياك هانيه. ايوا دابا دوزو لي لهاد الشيء هذا. نتوما نقصت غادي ندير في هاد لافونس هذا مشى هذا مشى، ولا غادي ندير بحال هكا باش يبقى يبان ليكم. غادي ندير هاد لو سالير بغيت جلوبال فات، وهاد لافونس حتى هي نقصناها. دونك شنو بقى لينا؟ سينيسيس لامو سي ام ار ليير او لوبوزيسيون. عندكم هذاك البلان كونطابل؟ كاين عندكم؟ عزيزي. شدوا معايا لاباج 16 لاباج 16. وي شوفوا الفوق كاع عندنا بيرسونيل كريديتور. راكم معايا؟ rémunération du personnel واخا 4 فوت برافو. غنوليو لا فوت لينا هذيك اخويا. نشير لينا 444. سير لينا الهادي لي زورغانيزم سوسيو. ها هي لي زورغانيزم سوسيو. مشيتو ليها كاملين. وي عندنا اول حاجه لا كيس
ناسيونال دو لا سيكوريتي سوسيال اللي هي لا سينيسيس. غادي نحطها 44 41. مزيان مفهوم؟ صافي راه غير كنعمر بحال كنعمر هنايا شي لعبه ولا ما نعرف. زيدو شنو عندنا اخر؟ عندنا شنو؟ لا كيس دو روتريت. شنو هي لا كيس دو روتريت؟ هي سي ام ار. لا كيس بقاو تفكروها بهاد، حيدوا لها كاع هاد الاي والام، غتولي سي ار لا كيس دو روتريت. واللي رجعنا هاد الاي ام هي انتر بروفيسيونيل ماروكان، يعني لا كيس انتر بروفيسيونيل ماروكان دو روتريت هي لا كيس دو روتريت في البلون كونطابل. ها هي لا كيس دو روتريت. مزيان سا مارش. شحال نيميرو دو كونت؟ 4443. زيدو 4445. شنو هي؟ لا ميتويال فاش كتمشي تعمر فاش كتمشي لهادوك الكنوباس ولا الكنوبس كيستعملوها بزاف صحاب الكنوبس، كيقول لك واش بغيتي تعمر لا ميتويال، واش جبتي لي لا ميتويال شنو هي؟ لامو لاسيغونس مالادي اوبليغاتوار. لاسيغونس ها هي نديرها لكم هنايا اونتر بارونتيز هنايا سي ام ار وهنايا لا ميتويال هي لامو لاسيغونس مالادي اوبليغاتوار. سا مارش مزيان. زيدو شنو عندنا اخر؟ ها هي السي ام ار خرجناها، ها لا كيس الاخر خرجناها. زيدو شنو غادي نحطو لي مونطو باش ما نديروش شحال عندنا في لاسينيسيس 270 20. عندنا في سي ام ار 380 24. لامو 190 40. دونك هادو خرجوا. شنو بقى ليا؟ لوبوزيسيون. برافو بقى لينا لوبوزيسيون اوليير. غنكملو مع ليير. زيدو هبطوا معايا. لمن كنعطيو ليير؟ لمن كنعطيو لها ليير؟ ليطا. برافو. شكون هو هاد ليير؟ هذا شارج برودوي امبو ما نعرف شنو هو امبو. سيروا معايا ل 445. ايتا كريديتور. تمشيو معايا لايتا كريديتور غادي تلقاو تماك 44 52. هاني نكتبها 44 52 اللي هي شنو؟ اللي هي ايتا امبو تاكس اسيميلي. صايي امبو تاكس اسيميلي. هنايا في هذه الحاله عندنا الكونت ديالها اكزاكت هي 4400 ولا 44 525. 44 525 ايتا بي تي اس ولا بي اس ان. يعني هنايا فاش كان البلون كونطابل فاش داروا هاد العجب هذا في 98 ولا ما عرفوا كاش دار، ما كانش كيتسمى هاد ليير هذا لامبو سور لو روفوني. كان كيتسمى تفضل اخويا كان كيتسمى البي تي اس ولا سي با، يعني هاد لي نو هادو. دونك نتوما كتبوا ايتا ايير بحال هكا لاباس كلشي بخير. دونك ايتا ايير صاي ليير لامبو سور لو روفوني. شحال عندي؟ 320 16. مزيان واش راكم تسمعوا ولا والو؟ مزيان. نمشيو دابا شنو بقى لينا؟ لوبوزيسيون سور سالير. اوبوزيسيون ها هي لوبوزيسيون اوبوزيسيون سور سالير. شحال عندي في لوبوزيسيون سور سالير؟ شي واحد يقول لي النيميرو دو كونت يلا. 44 34. برافو. لوبوزيسيون سور سالير هي 44 34 سور سالير
سالير غنشوف شكون صيفط لي لا دوموند. سي بلال، مرحبا بك الحاج بلال، حنايا قدمنا بك ليكزومبل، حلينا عليك المؤسسه كاع، وتل دابا عاد دخلتي عندنا خويا بلال، ما حشمتيش. اودي اخويا عايش دينا الشغل الله يحفظك. الله يعاونك والله يا خويا، الا درتي لينا المعمعه. شوف البيلتان دو بي ديال السي بلال جاتك 10,000 درهم اخويا بلال، وانت كتقول لي الشغل. بارك الله. واخا ما فيها باس، ندوزو. شحال عندنا في الاخر؟ شحال عندنا في سميتو في لوبوزيسيون؟ 2500 درهم ياك؟ ياك مزيان. لاحظوا معايا مزيان انايا، 1 2 3 4 5 6 7 بهاد الفوقاني. حسبوا هنايا 1 2 3 4 5 6 7. شنو بقى لينا هنايا؟ بقى لينا غير هاد لو سالير نيت ابي. شنو هو هاد لو سالير نيت ابي؟ شحال لونتربريز بركان خاص تعطي لمسيو بلال بن حدو؟ شحال؟ دونك هنايا شنو في نظركم هاد 4000 هادي؟ شنو راه؟ ديت راه هادو كاملين 70 ديت باش نكونوا واقعيين، من غير هاد لافونس. هاد لافونس راه مشى. هاد لا سينيسيس راه ديت اونفير لا سينيسيس. هاد لا هاد سي ام ار راه هاديت. هاد لا ميتييل راه هاديت. هاد ليطا راه هاديت، لانه ليطا راه ماشي مسيو بلال غيمشي برجليه غيخلص ليطا، نو لونتربريز اللي كتكلفها، يعني انا مازال كتسالي ليطا. هاد لوبوزيسيون راه هاديت. يعني هنايا شنو بقى لينا؟ لا ديت الاخرى هي rémunération due au personnel، هي 44 32. rémunération due au personnel. صافي وحنا سالينا. دونك الا تلفات لكم كاع هادي يقدروا ما يعطيوهاش لكم، تقدر هادي تكون بحال هكا، يعني صاي يعطيكم هاد لو سالير لا سينيسيس لا مو سي ام ار تا وانتيا غادي تجي غادي تهبل لينا راسنا، تقول لينا ودي راه ما كاينش ليكيليبر. بيان سور ما كاينش ليكيليبر. هانتوما شدوا معايا الكالكول. شنو كاين 10,000 ناقص 2000 ناقص 270 20 ناقص 380 380 24 ناقص 190 40 ناقص 320 16 ناقص 2500. شحال عطاتني؟ 4339. شوفوا هنايا واش هي هادي 4339. كاين واحد المونك هنايا في الكريدي اللي هو شنو كيتسال لينا مسيو بلال، اللي 4339. وهادي غادي تجي الفيلم ديالها. شوفوا هادشي كامل غادي يجي الفيلم ديالو دابا باش نخلصوه الاصدقاء. مفهوم؟ هنايا غادي نديرو شنو؟ غادي نكتبو الكونطابيليزاسيون ولا بولتان دو باي مسيو بلال، جو سي با. بولتان هو السالير نيت ابي، هو السالير نيت. برافو. شنو؟ ريمونيراسيون دو هو السالير نيت ابي. اي بولتان دو باي مسيو بنحدو. صاي هادشي اللي عندنا الاصدقاء. مفهوم؟ كلشي ناضي؟ سا مارش؟ هما شي سؤال؟ شي سؤال؟ مزيان. دونك غادي نكملو. صاي مزيان. عرفتو كيفاش كان اونغوجيستريو هاد البولتان؟ كلشي سا مارش؟ برافو عليكم. غادي نجيو دابا. صافي راه هادشي اللي فيه والله العظيم. شوفوا راه هاد البي صاي الا عرفتو كيفاش كتونغوجيستريو
لافونس راه هادي لعبه هادي، راه هادي حنا كنا كنديروها ملي كنا في الاخر في شهر 9 هنايا في اس كنا كنديرو لافونس كتعطى لينا في لوبيراسيون، ماشي فيها نوحلو. اما الجديد هو هادشي صاي، غير هو بوحدو، هادشي هو الجديد صاي. يعني كيفاش كان انغوجيستريو هادشي صاي. شنو بقى لينا دابا الاصدقاء؟ هادشي شنو قلت لكم؟ فكروني شنو قلت لكم؟ شنو كتعتبر لا سينيسيس لا كيس لا ميتيي ليتا ريمونيراسيون؟ شنو كتعتبر؟ قلتها عاد دابا. ديدات. ديت، برافو، سو سون دي ديت. cotisation sociale. نو دي ديت قلت، حنا ما يهموناش واش بريستاسيون. شنو قلتي؟ شنو بريستاسيون؟ كوتيزاسيون كوتيزاسيون، هو حسب لي قلتي بريستاسيون. دونك لا. صاي دونك هنا سو سون دي ديت، حنا كنشوفوهم دي ديت. كيفاش دي ديت؟ شنو يعني كيفاش ديت؟ راه شوفوا كيتسالاو كيبداو كاملين بربعه. وشنو قلت لكم البارح؟ قلت لكم اون فوا تلقاو دوزيام بوزيسيون 4 دوزيام بوزيسيون 4 راه ديت ولا كريونز. هنايا كي درنا عرفنا باللي ديت عندنا 4 بروميير بوزيسيون، 4 بروميير بوزيسيون. دونك ديت عندنا 14 ولا 44 راهم ديت، 24 ولا 34 سو سون دي كريونز. دونك هنايا 44 راهم كاملين ديت. شنو مادام راهم ديت شنو المطلوب من لونتربريز دير لو ريغلومون، غادي تخلص هاد الكريديات اللي عليها. لا سينيسيس كتساليها، هادي كتسال، والاهم من هاد الشيء كامل انه السي بلال كيتسال. دونك خاصنا نخلصوا هاد الشيء، وغادي نبداو بالسي بلال هو الاول نخلصوا له هاد الاخر ديال. المهم حتى نجيو نخلصوك اخويا بلال. مزيان، هنايا غادي نديرو دابا لا كونت. شوفوا عقلوا على هادشي، لا سينيسيس غتجيو تقولوا لي لافونس الاصدقاء راه فضينا معاها، لافونس فضينا معاها. راه لافونس كانت قبل الكريونس ودابا سولديناها، راه كانت في الدي بي دابا هي رجعناها في الكريدي. دونك مزيان نوليو 5 هادو 1 2 3 4 5 6 عفوا. هاد 6 عقلوا عليهم راه كاملين غادي يتصولداو كاملين. مزيان غادي نوليو لا كونتابيليزاسيون دي شارج باترونال. هاد العجب هذا، هاد الصغيور هذا، عرفتو كيفاش كنكونطابيليزيو هذا ولا ما عرفتوش؟ هو نيت هذا، هو نيت. ها نتوما هذا غنكوبي كاع من هنا، ها نتوما هذا غادي ندير له بحال هكا، ها نتوما كوبي غادي نحطو. وشنو كنبدلو؟ غير ريمونيراسيون بيرسونيل كنبدلو هاد واحد كنديرو بلاصتها 4 كنديرو شارج سوسيال. بلاصة واحد كنديرو. برافو داكشي اللي كاين. ها نتوما هنايا غادي ندير هكا، وغادي نحيد هادشي، غادي نجي ندير شارج سوسيال. اللي ما فهمش يوقفني. 6174 بالنسبه لهادو لا سينيسيس 44 41 44 43 44 45 صاي. من بعد لي مونطو هنايا ابري نحسبو. هنايا شحال عندي؟ لا سينيسيس 1312 56 زيدو 210 12 430 09. غنجي هادشي كامل. شوفوا عندكم، سيروا معايا لهداك البلون عاوتاني، سيروا معايا لاباج 20، رجعوا معايا لاباج 20. الله يجازيكم بخير، تبعوا معايا في البلون كونطابل لاباج 20. سيروا للكونت 61 74 شارج سوسيال. وي انا فيها. مزيان هنايا الاصدقاء في الشارج سوسيال نقدروا نديروا هاد الثلاثه هادو نجمعوهم في هاد الكونت ولا نفرقوهم. الا فرقناهم شنو غادي غنديروا بلاصه هنا واحد. شوفوا هنايا هاد الارقام كيتبدلوا، يعني هنايا غادي نديروا نزيدوا واحد. شنو غتولي كوتيزاسيون دو لا سيكوريتي سوسيال، هي لا سينيسيس. غنزيد هنا جوج، هي لا كوتيزاسيون
او كيس دو روتريت اللي هي سي ام ار. غندير 3 هي لا ميتويال، هي كوتيزاسيون او ميتويال، وانا غادي نتريتيها معكم بهذا الشكل هذا 617 42 617 43 لانه انا كيعجبني باش تشدوا معايا هادشي مزيان. دونك هنا عندي كوتيزاسيون كاملين، كوتيزاسيون دو سيكوريتي سوسيال، كوتيزاسيون واخا كوتيزاسيون دي زدي نديرو هذيك نجمعو فيها كلشي هكاك دايما انا الا سولتيني تقول لي انت عز الدين شنو غادي دير، انا نفرقهم، انا غادي نفرقهم. كنصحكم حتى نتوما تفرقوهم، ما راكم خاسرين والو زعما هانيه، لانه اصلا هذه كتبين لك الحساب الصراحه. ولكن دابا كل واحد شنو البروف في البوليكوبي، البروف في البوليكوبي راه جامع. ما تشوفيش البوليكوبي، راه شوفي واخا الكور، راه في الكور كاين في الاخر دار لينا سميتو، دار لينا داك النهار في الديابو كاين اللي حضر الديابو شاف الاخر، شاف سميتو، شاف باللي فرقهم بحال هكا كاين. ولكن نورمال راه دابا هو قالها لنا اصلا، قال لي يعني في هذا النيفو هادي انا ما عنديش مشكل ديروا لي 4 شيفر بحال ماشي فهمتوا. دونك cotisation au caisse de retraite. من بعد cotisation au quoi au mutuelle. ميتويال. بداو كيتلفوا ليا الارقام. او كيس دو روتريت اي ميتويال مزيان. هادو هما الاخر، هادو هما هذا هو لونغوجيسترومون ديال هادشي. صافي بغيتي تجمع هادشي كامل في الشارج سوسيال 6174 لك الحريه التامه. المهم انا هذا باش كندير كنصاوبو باش نصيفطو لكم هكا، يعني باش تعرفوا بلي كاين حتى لا بوسيبيليتي تفرقوهم. صايا الاصدقاء هنايا لا ميم شوز يقدر يعطي لكم هاد السي بركان هذا، خلص غير لا سينيسي سولامون، خلص غير لا سينيسي سولامون. شنو غادي ديروا مادام خلص غير لا سينيسي سولامون؟ غادي تحيدوا لي هاد لا كوت لا ميتيال وتحيدوا لي هاد الاخر هذا هكا 4 لي كونت سلام نورمال، ما كاين حتى شي مشكل، يعني ماشي ضروري يكونوا كاملين. فهمتوا شنو بغيت نقصد؟ دونك مزيان. دابا حتى هنايا الاصدقاء راه هاد لا سينيسيس ولا سي ام ار ولا مو راه سو سون دي ديت، راه بحال هنايا بحال هادشي الفوقاني في البيلتان، يعني راه غادي يجي واحد النهار خاص نريكليو هاد لي ديت هادو. صايا الاصدقاء ازدين ويا خويا باش ما كنديروش مع الموان دو بيمون، المهم باش خلصنا هذوك، شنو المهم باش خلصت لونتربريز هذيك لامون وهذاك اي عافاك ما كنديروش في شوف الجورنال. الله يجازيك بخير. خلي هاد السؤال دابا نجاوبوا عليه. راه اون فوا والله الا كنت خايف شي واحد يسولني هاد السؤال غادي تهبالو. راه انا براسي سولت هاد السؤال، كنقول كيفاش هاد الشيء دابا ما كاينش لو موين دو ريغلومون. راه شنو قلت لك دابا؟ قلت لك راه هادو سو سون دي ديت، يعني خاصنا شي نهار نخلصوهم. ايوا حتى يجي هذاك النهار فاش نخلصوهم عاد نشوفوا واش لابون مازال عاد مازال ما غنخلصو. يعني دابا هنا مازال كنريغلو غير الكونطابيليتي. اما مازال اخويا يونس دابا هي جايه لتحت غادي نخلصوا هاد الاخر، غادي تجي لا كونطابيليزاسيون دو بايمون دي شارج سور سالير. راه هادو سو سون دي شارج سور كوا سور سالير، يعني لي شارج سور سالير. ماشي المقصود هنا بلي شارج هو الكلاس 6 نو، المقصود هما هادوك الزيادات اللي كيتزادوا ليا على السالير. هادشي هو المقصود بهاد الجمله، يعني لي شارج سور سالير، ماشي المقصود هو الكلاس 6. المهم
غادي نجيو اخويا يونس. دونك شنو مفهوم هنايا؟ مفهوم لي شارج باترونال كونطابيليزاسيون، مفهوم صايي؟ ايوا هضروا. مفهوم مفهوم مزيان اخويا مزيان تبارك الله عليكم. كونطابيليزاسيون دو بايمون دو سالير، بايمون دو سالير. دابا غنرجعوا لك اخاي بلال. هنايا اخاي بلال، هنايا شنو قلنا لك؟ قلنا انه مازال كتسالينا هاد 4339 اللي هي هادي، ولكن ما كناش خلصناها. شتا خويا يونس المعلم، ما كناش خلصناها حتى لدابا. عاد نشوفوا واش نخلصوها بلا بونك ولا لا كيس، لا ما نخلصوهاش كاع، جو سي با. دونك هنايا غادي نجيو لوبيراسيون ديال كونطابيليزاسيون بايمون سالير ابليكاسيون لو 2 افريل. حتى لو 2 افريل هنايا عاد غادي نخلصوا الحاج بلال. قال لك لونتربريز بركان ريغلي لو سالير دو مسيو بن حدو بار شيك بوستون نيميرو 685. حتى لو 2 عاد هنايا لونتربريز بركان غادي تخلص لينا هذاك الشيء اللي كان باقي لينا في السالير نت ديال مسيو بن حدو بواحد شيك بوستون سي سي بي. شيك بوستون. فهي الاصدقاء شنو غادي نديرو دابا الاصدقاء؟ شوفوا معايا هنايا كانت عندنا ديت، هادي راها ديت 44 32 ديت. دابا غادي نريغلوها، غادي نسولديوها، غادي نديرو لانيلاسيون 44 32 باش بوحده 51 47 جو بونس اللي هي شيك بوستون. خلصنا بشيك بوستو 46 يا هذيك الاصدقاء ياك شيك بوستون. مزيان. دونك هنايا هانتوما غادي نانيليو هادي وغادي نجيو هنا غادي نديرو شيك بوستون. صاي ما كاين حتى شي مشكل. شحال كان كيتسالينا الحاج؟ 4339 سالينا. شنو هو اللي بولي هنايا؟ هو ريغلومون دو سالير دو مسيو بن حدو. ريغلومون دو سالير خاص دير ماشي دايما بالشيك بوستو. ماشي لا ماشي ضروري. يقدر باغ شيك بونكير باغ شيك بونكير اون اسبيس باغ شيك بوستو. لا ما نخلصهاش كاع غادي نروترييها حتى الشهر الجاي. انا ما كاين حتى شي اكريتور الا عندي بروبليم دو فينونسمون. يعني هنايا في التريزون فهمتوا ريغلوم. راه شوف هاد الشيء انا ترييتو على حساب كل باش تشوفوا تعرفوا راه ملي غنجيو نخلصوا لا سينيسيس درت ليها نخلصوها بلا بونك. ملي جيت نخلص لا مود قلت نمشي نخلصها بالاخر اون اسبيس. علاش؟ باش تكونوا عارفين انه عندنا الحريه التامه نخلصوا بما يعني ماشي كيفرضوا علينا. فهمتي؟ انا يجي عندي بلال كتبت له الشيك بوستو عطيت له قلت له سير للبريد صرفو صافي. هو مشى للبريد هنايا للجامعه صرف هذاك الشيك بوستو شد الخلصه ديالو والرزق على الله. هادشي اللي وقع هنا. ولا يقدر عندي انت اخويا تجي عندي تقول لي خلصني نعطيك 4339 ونسبيس نكمل لك هذاك درهم كاع نقول لك نعطيك 4400. يعني ما كاينش المشكل. انا ما كاينش المشكل في الموين دو ريغلومون. فهمتي؟ Règlement de salaire de monsieur بن حدو. مزيان. نسينا شي حاجة نو هي شيك بوستون. برافو نيميرو 685. سالينا مع لا كونطابيليزاسيون لي سالير. غادي نفوتو لمن غادي نفوتو دابا لا كونطابيليزاسيون دو بايمون دي شارج سور سالير. بايمون دي شارج سور سالير. شنو هما لي شارج على السالير؟ هما لا سينيسيس لا موسيام اير لوبوزيسيون اوليير. صايا ميزامي غادي نجيو هنايا عندنا 3 اوبيراسيون 3 دات. في لو 9/4 les charges sociales sont réglées par virement bancaire numéro V41. هنا في لو 9 مزيان. لو 9/4 زيدو هنايا شنو خلصنا لي شارج سوسيال. شنو هما لي شارج سوسيال؟ قلنا رجعوا معايا الفوق كاع
CNSS زيدي لامون و سي ام ار. لامون مزيان. هنا غنكتبوها يلا هانتوما نديرو ريغلومون دو كوا ريغلومون دي شارج سوسيال. عندي الفيرمون بونكير نيميرو في 41. زيدو شنو كاين اخر من بعد؟ دابا شوفوا راه بغيت ندير الاخر، بغيت ندير هاد سميتو باش نبقى نكونطابيليزي ديريكت. زيد في الاخر في 10 شهر 4 شنو درت؟ ليير ايريغلي اون اسبيس. هنا ريغلومون دو ليير كذلك ريغلومون ليير. نورمالمون هادي مزيان. ريغلومون دو ليير باش البياس دو كيس نيميرو شحال 98. زيدو شنو درنا هنايا عاود اخر؟ درنا لوبوزيسيون اي ريغلي بار فيرمون بونكير كذلك. هنايا ريغلومون دو لوبوزيسيون. règlement de l'opposition sur salaire. برافو. règlement de l'opposition شحال 54. مزيان صاي هادشي اللي كاين هنايا الاصدقاء. غادي نجي شنو غادي ندير لا كونطابيليزاسيون. في هاد لا كونطابيليزاسيون شنو غادي نعتمد؟ هي لي زانيلاسيون. غادي نبقى نانولي كلشي. غادي نبدا دابا نرجع لكم من الاول. اول حاجه لي شارج سوسيال سون ريغلي بار فيرمون. لي شارج سوسيال شنو هما؟ سينيسيس لامو سي ام ار. سينيسيس لامو سي ام ار يعني هاد ثلاثه هادو وهاد ثلاثه هادو. وشوفوا هنايا نقدروا نديرو لا بار سالاريال بلس لا بار باترونال. نجمعوهم اتونسيون نجمعو لا بار باترونال ولا بار سالاريال. يعني هنايا شنو غادي نديرو؟ هانتوما غادي نديرو لا سينيسيس. علاش غنديروها هذا 44 41 من بعد 44 43 من بعد 44 45 ياك بحال هكا. من بعد هنايا باش خلصت 51 41 اللي هي شنو؟ لا بونك. هنايا لا سينيسيس. من بعد شنو؟ واش كتسمعوني ولا ما تسمعونيش الاصدقاء؟ وي هنا لا سينيسيس. من بعد سي ام ال. من بعد لامون. مزيان. هادشي هذا لا سينيسيس شحال؟ عندي 270. شدو معايا الكالكول. 270 20 زائد 1312 56 اللي هي 1582 76. مزيان. زيدو شنو عندي؟ سي ام ار. نشوف واش هي ولا ماشي. لامون لا سي ام ار 380 24 زائد 430 09 اللي هي 810 33. ابري عندي 190 زائد 40 زائد 210 12 ديالاش؟ ديال لامون هي 400 درهم و52. شدوا معايا هاد 400 درهم و52 زائد 1582 و766 ولا 76 جو بونس وكيلا غلطت هنايا. اييه و76 زائد 810 33 غادي تعطيني شحال؟ غادي تعطيني 2793 درهم و61. هذا هو الكالكول ديال هذا الاخر. صافي سالينا مع هاد سميتو هذا. شنو
من بعد لو 10 ليير اي ريغلي اون اسبيس. ليير شنو قلنا؟ كنديرو ايطا ايير بحال هكا. شحال قلنا النيميرو دو كونت ديال ليطا ايير؟ شي واحد يقول لي هو 445 اي 445 25 ياك هو هذاك. زيد باش خلصنا هاد الاخر هذا، خلصنا هاد العجب هذا بلا كيس، غادي نجيو اللي هي 51 61. المونطو شحال خلصنا في هاد اللي هي 320 16 320 16. ابري l'opposition est réglée par virement bancaire. كذلك هنا l'opposition réglée باش بلا بنك. شي واحد يقول لي شحال l'opposition؟ 2500 درهم هو هذاك ياك. 2500 درهم opposition sur salaire. شحال النيميرو دو كونت ديالو؟ لوبوزيسيون سور سالير هو كذلك 44. شحال؟ 44 34. سالينا لي شارج بيرسونيل. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الشيء هذا. اللي عنده شي سؤال، شي تساؤل، شي حاجه ما مفهوماش يتفضل مرحبا. وي ميزام يعني نسمعكم. كاين شي حاجه ما مفهوماش؟ مزيان اخويا عايشتين هادشي ساهل. نيشان زعما فهمه. انا بعدا والله لا فهمت. شكرا. مزيان تبارك الله مزيان أخويا عليكم. عزيز. مرحبا. دونك صاي كاملين. بارك الله عليك اخويا عز الدين. ساهلين. ميرسي عز الدين. الله يا ودي مرحبا. سكينه صافي شكرا.